السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ندى. اليوم ان شاء الله حنشوفوا مع بعضنا وصفة الجبن، يعني بطريقة سهلة ومكونات موجودة في كل بيت. يعني في بعض الأحيان نرميوها، يعني المكون هذا تاع اليوم في بعض الأحيان يعني نرميوه، اللي هو الحليب كي يريبنا ولا كي يفزد ما يفيضش. هنا كيما راكم تشوفوا يعني تقدروا تخدموا به جبن أحمر ولا فرماج روج كيما يمكن تتابعوا معايا. هنا نحكم يعني عندي 3 أكياس تاع شكاير تاع الحليب. هنا ديروا يعني تاع 2500، مش شرط انك تشري الحليب تاع البقر. هنا واش خليته يعني كي جربت نفيضو لقيتو فاز. واش درت؟ حطيته في اناء وخليته لبرا باه يكمل يتكلل مليحه. يعني هاي الساشي تاع الحليب انا هنا درت 3 ساشيات. هذا وين ذكا فهمت على واه ما نلقاوش الحليب في الحوانت. الظاهره جارتي راهي تهز في الحليب وطريب وتخدم في الفرماج. راني برك نتمسخر معاكم. حنا تحكموا 3 ساشيات، يعني كل ما كثرتي الكميه كل ما حتكون عندك كميه كبيره. تحطوهم تبيتوهم يعني ليله ولا ليلتين في المطبخ تاعكم. هنا بعد ما تشوفوا يعني كيفاه رابلي مليح، واش ندير؟ حنحطو على النار ونقصلو حتى يبان. هنا شوفوا كيف يبان لكم بدا يغلي، ما تخليوش حتى يغلي. تولي واش ديروا؟ طفيو عليه وتخليوه حتى يبرد شوي في هذاك، يعني في الخليط تاعو. يعني بعد ما هز الغليه تخليوش حتى يغلي بزاف، قسمه يعني برك يبدا لكم يغلي على الجوانب. انا واش ندير دركا؟ نحكم. هنا نحكم واش ندير؟ نحكم يعني شاش ولا كومبراس تكون نظيفه، ولا مهم كتانه تكون نظيفه. هنا يعني بركا وتعاود لي الفيديو هنايا ما فهمتش كيفاه واش على بال الزيت. هنا واش ديروا؟ تحكموا كومبراس ولا صفايه تكون مقفوله مليح ولا شاش. واش ديروا؟ تحكموا تحطوه وتفرغوا فيه الخليط هذاك اللي كنتوا حطيتوه على النار وتخليوه مدة يومين. تخليوه يومين وهو يعني يكتر. هنا الخطوة هذه مهمة باه يجيكم الجبن تاعكم ناجح. توليو من بعدا كي تلقاو يعني نشف لكم مليح يولي كي شغل يعني بربوشه، ما يجيش معجن بزاف. هنا دوك تشوفوا يعني كيف نصفيه صفايه مليح هياكي حتى يولي على شكل يعني هنا كي شغل حبات يعني بربوشه، يعني حبات منفصلين على بعضهم. هنا يعني الجبيليه ولا الشاويه ولا الناس اللي تخدم الكليله اي تعرف الخطوه هذه، نفس الخطوه اللي نخدموا بها الكليله. هنا برك تبعوا يعني من بعد الخطوات. هنا اللي يخدموا الكليله راهم يعرفوا واش معناتها. هنا حنا كي نخدموا الكليله حنخليوها يعني ما نلظوها. هنا حاولوا انكم ما تلظوهاش بزاف، كي تحطوها تقطر حاولوا حلوا الشاش تاعكم ولا الصفايه خليوه كيما هكا وخليوه حتى يكتر. من بعد واش نضيف له؟ دوك تشوفوا الاضافات اللي حنضيفوها باه نصنعوا الجبن تاعنا تاع اليوم. واليوم ثانيتك جيتكم يعني بحكايه تاع الانسان كيتزوج يعني على طمع. دوك نشوفوا الساعه المقادير كي نبدا نطيب ونحكي لكم الحكايه هذه. هنا هاكو تشوفوا يعني كيفاه جا مرمل الخليط تاعي. هنا دوكا نبدا نضيف له الاضافات اللي هي مغرف صغيره اللي نديروا بها يعني الحليب تاع ملح، مغرف صغيره تاع بيكربونات، واحد بيضه، وزوج حبات تاع الجبن. هنا الجبن يرجع لكم، حبيتوا تزيدوا اكثر من زوج زيدوا، حبيتوا ديروا غير زوج ديروا. انا هنا درت غير زوج يعني حبات تاع الجبن. اي جبن عندك، الجبن تاع الميزان تقدري ديري اي نوع تاع الجبن. وهنا عندي مغرف هنا ثانيتك تاع الزبده ولا مارغرين واش حبيتوا. درك انا نحط الخليط تاعي نخلطه شوي ونحطه على النار، على نار هاديه، ونبدا نخلط ونحكي لكم الحكايه تاع الزواج تاع المصلحه. هذه كاينه واحد السيده يعني زوجت وما كتبش المكتوب وعاودت اتطلقت يعني عندها يعني طفل ما جاش يعني مكتوبها حتى يعني تقريبا توصل 40 سنة. جا مكتوبها بصح جاها يعني راجل كبير في العمر. احنا هنا ما ضد الفكرة انك تزوجي راجل كبير ولا صغير ولا نتيجك. الفكرة انك يعني هذه السيدة زوجاته على زواج مصلحة. الراجل هذا عايش في فرنسا وكبير عليها في عمره، هو 75 سنة.
واش قالوا لها الاهل تاعها؟ قالوا لها الزوجي برك راهو لاباس به، المراه تاعو الاولى يعني ماتت، كانت عندها ذهب وكانت عندها مجوهرات يعني يضربوا بها المثل في الاعراس. الزوجيه تدي الذهب تاعو وتعيشي في فرنسا وتعيشي مرفهه وصواردو في يديك. وما سقساتش يعني هي على حياته، ما سقساتش على انه بخيل السيد هذا ولا يعني ما سقسات حتى على حاجه. تغمضوا عينيها، شافت قدامها غير فرنسا، وشافت قدامها غير الذهب تاع مرتو اللي خلاتو والصوارد اللي يديهم. المهم اتزوجت، قالوا لها واش تشرطي يا مرا في يعني في جهازك ولا؟ قالت لهم ما نشرت والو، نشرت غير لهنا. هنا زادت الطين بلة، ما شرطتش حتى خاتم في صباحها، هي محاطة باللي حتدي كل شيء رزق تاع مرتو. المهم الزوجات وقالوا لها ثانيتك باللي ما يبقالوش ويموت. الراجل عنده 75 سنة وانتي 35، يزيد شوية ويموت. راحوا ليام تزوجت لالا ورات طلعها لفرنسا. هي جات قالت له وراو في الذهب تاع مرتك؟ قال لها شوفي يا لالا الذهب تاع مرتي راهو في البنكة. هنا تشوكات وكانت الصدمة كبيرة، يعني هي ما شرطتش حتى خاتم في صباحها. هنا دات يعني شوك كبير ودات صدمة. زاد لقات الراجل هذا بخيل، يجيب لها حتى من الماكلة يجيب لها قيس ما تاكل، ما يديها تحوس، ما يخرجها، ما يوكلها لبرا، حتى من الماكلة يجيب لها مرة في الفال به يذوقها طرف اللحم ولا دجاج. عادت حتى كي تجي لأهلها يعني في فصل الصيف تحشم لأنه ما يعطيهاش حتى الصوارد أنها تجيب هدايا لأهل تاعها. عادت حتى كي تجي مروحة الأهل تاعها يلموا لها الصوارد ويشريوا لها حوايج. وزادت قالوا لها جيبي صغير لا عودش يتبدل ويحن معاك. جابت صغير بصح ليام ما بدلاتو ما غيراتو، زادت ربطاتو على كل شي يعني عاد بخيل. مروا الأيام زاد مرض وحكم البلاصة، كبرت معاناتها. قالت لك ما ربحت صغري، ما ربحت، ما عشت كي انتاجاتي، اداني الطمع وتزوجت راجل قد بابا، اداني الطمع وما شرطش حتى خاتم في صبعي نديه معايا للزمان، اداني الطمع وزدت ولدت معاه، ماني عايشة لنا لوليداتي. الحصيل يعني نعطيكم يعني نصيحة يا بنات، ما تزوجيش على طمع، وما تزوجيش على حيلة، وما تزوجيش على مكره. الزوجي كيما أمرنا يعني ديننا، الزوجي راجل يكون متدين، لا ما عندوش المال يكون عنده دينه، ولا ما عندوش يعني المال يكون عنده الأخلاق، ويكون عنده الكبرياء، ويكون حنين معاك ومع الأهل تاعك، يكون يحترم الأهل تاعك. ما تزوجيش على جال المادة، المادة راهي تروح، قادر يكون عنده عقارات ويجي يعني تجيه ضربة ويروح كل شيء. ما تزوجيش راجل كبير على جال تقولي ندي لانطري تاعو وندي شهريته وعلى الاخر ما تدي والو. قادر حتى يكون عنده ولاد وانتي الزوجة الثانية، نعرفوا ان فرنسا الزوجة الثانية راهي ما تدي والو، تقولي نزوجو باه نكلحو ونصرف على الاهل تاعي ونبعث وندير. قادرة تزوجيه اليوم غدوة هذيك يموت وما تدي والو. هنا كشتو يعني الكيفية تاعي كيفاه لازم تكون اذا حبيتوها يعني تكون يعني مش جامدة، تقدروا يعني تحصلوا على جبن تاع للطالي تخليوها ما تطيبوهاش بزاف. انا هنا هاي الكيفيه تاعي كيف طيبتها حتى نعادت يعني ما تسيح. شوفوا يعني كي مسيتها هنا نحيتها مع النار مباشره، مسيتها بيدي جمدت. هنا نحطها في اناء وذوك نكملوا. هنا نصيحتي بركه كديتوها مني وديتوا العبره، الزوجي يعني على قدرك، والزوجي ما تزوجيش على مصلحه وعلى طمع، لانه حبال الطمع دايما يتقطعوا ودايما ترجع لك في الصفر وترجع لك الحيلة تاعك. ولازم ما تديريش الحيلة في زواجك. هنا برك يعني حبيت يعني نشارككم القصة هذه، وراهي قصة صح يعني واقعية، باش يعني جبت لكم قصة من الخيال كما راكم تتابعوها والجبن تاعي.
والقصة تاعي تكونوا يعني إن شاء الله تعلمتوا منها بزاف. حتى بعد يعني ما كبرت هي، الراجل قالوا لها باللي بقالو عطسة ويموت، عاش 95 سنة، يعني حتى كبرت وكرهت الحياة تاعها، باه مات، وكي مات صمت لها كل شيء. حتى من فرنسا ما قعدتش فيها، روحت لبلادها وروحت لناسها. وهذه هي يعني الحكاية اللي حبيت نشارككم اليوم. والجبن تاعي كما راكم تشوفوا يعني شاركته معكم هنا. حبيت يعني باه ما نطولش عليكم في التخلاط وفي الكيفية، حبيت نحكي لكم حكاية نسيلكم بها يعني طول تاع الفيديو، ونشوقكم اذا عجبكم الحكايات. ان شاء الله المرة الجاية نجيب لكم حكاية واحدة اخرى ان شاء الله، وحكاية تكون عندها عبرة. وهنايا هاي كي قادرين ثاني حتى يعني نقدروا نغلفوا الجبن تاعنا هذا على شكل فرماج روج. انا هنا واش حكمت، كانوا يعني كنت شاريه من قبل جبن احمر ونحيت له الشمع، ولا اللي حبت تحكم الشمع تاع النحل، يعني اللي نديروه الخليه تاع النحل، واش ديري تذوبيه في حمام مائي وتشكلي كيما هكا على شكل مثلثات كيما راكم تشوفوا هنايا. درت في الاناء، تحكمي بالكيردو يعني تلصقي فيه الجبن وتبداي تدوري الجبن تاعك حتى يتغلف الشمع هذاك اكل في قطعة الجبن، وتقدري تحتفظي به يعني مدة شهر في الثلاجة. يعني ونعرفوا يعني الوصفة هذه درتها لكم يعني رمضان، ان نحتاجو بزاف بزاف الجبن. وهنا تقدري حتى ترابيه فوق يعني لي بات، ولا نحتاجوه يعني في لي غراطا، نحتاجو الجبن هذا في البوراك. نعرفوا بلي حنا يا رمضان ما يخطيناش البوراك، على هذيك جبت لكم يعني كيفيه تنقصي على جيبك وجيب الزوج تاعك. على هذيك دائما نقول لكم لازم الزواج يكون زواج يعني متوافق، وزواج مبني سيسانو يكونوا صحاح، حيكون الزواج صحيح وناجح باذن الله. هنا ببقى لي غير نقول لكم الى اللقاء مع وصفه واحده اخرى ان شاء الله من وصفات ندى، وصفات اقتصاديه ووصفات رمضانيه باذن الله.